عمي السلام عليكم. اليوم موضوعنا يختلف. دق علي رقم تليفون، لا تقولون منين جابوا رقمك، احنا حاطين ارقام تليفوناتنا كليتها بالفيديوهات وبالصفحه نروج للمحل. الو السلام عليكم. عليكم السلام. قالت لي انت ميثم؟ قلت لها لا، التليفون غلط. قالت لي بلي انت تليفون، هذا تليفون ميثم. قلت لها ابويا والله مو تليفون ميثم، هذا تليفوني انا قتيبة، احنا البان بركة الرحمن. كانت تقول لي بلي تليفون ميثم. قلت لها انت ليش تلحين؟ كانت تقول لي وش بيك اعصاب؟ سدت التليفون بوجهي. رجعت خابرتني العصر، الو الو، قالت لي انا عجبني شخصيتك، واني شو اسمه اول مرة اشوف هيجي ولد تدق عليه بنيه وما يرجع يخابر. قالت لي اقدر اشوفك؟ قلت لها والله انا بالشغل، شو تشوفين من عندي؟ تعالي للمحل وهلا بيك. كانت تقول لا، اريد افتح كاميرا وياك. فتحت كاميرا، انا بهدومي وباحترامي، هي لابست لي هدوم مال بيت. ظلت تحكي وياي وتسولف، هي فاتحة كاميرا دا تسجل، عبالها اني راح انزع هدومي، عبالها اسوي شيء. الحاصل ما تدري يعني هذني كلهن ما تمر على بالي. سدت التليفون، ردت خابرتني بغير هدوم، حكت وياي ونفس الشيء هم مصورتني. قالت لي جرجي، سدت التليفون. ثاني يوم العصر جايين للمحل عقل، ابويا ما حب يخوفني، خابرني، قال انت وين؟ قلت له بالبيت. قال تعال للمحل. جيت للمحل، قال خطار جايين عليك، كل مرة يجون من البصرة، من النجف، كل المحافظات على راسي يسوقون، ومرات يريدون يشوفوني او يريدون اللي انا ابيع لهم. جيت للمحل لقيت اثنين شيوخ يجون يعني، بس مو يعني يجوني بزي عقل مع عقل، يسوقون مني. السلام عليكم. عليكم السلام. قال استريح. قلت له انت خطاري. قلت له اجيب لكم شاي؟ قال لا، احنا ما نشرب شاي. قال انت مسوي لك مشكلة كبيره، داق على بنيه وحاكي وياها كاميرا، ورجلها لاقفها وراح يطلقها لو يقتلها، وتتحمل التديه مالتها وتتحمل نفقتها. قلت له ما يطلقها، انا شنو؟ قال مصورتك وما ادري شنو. قلت له مصورتني، خل تصورني، اكو قانون واكو اجراءات ياخذوها. قلت له قوم اطلع لي برا انت. قلت له احنا الله يبعد علينا 56. كان يقول احترم نفسك، احنا العشيرة الفلانيه، احنا بيت فلان، احنا بيت مدري منو. قلت له حبيبي مع احتراماتي للعشائر، قوم اطلع لي برا، والبي زود يجي لهنا ويسوي طلابه. قلت له قوم اطلعوا برا. قال هاي يصير عليك دقه دقتين. قلت له تقوم اطلع برا قبل ما اتجاوز عليك. طردتهم. خابرت احد قرايبي ضابط، حكيت وياه، قال صور لي السيارة بساعه. انا عندي كاميرات داخل المحل وعندي كاميرات خارج المحل. رديت صورت السياره، طلعوا ماكو، بس لافوا الدربونه، خابروني يهددوني، لك عطوه 12 ساعه، اذا ما تحول، اذا ما تجي دمك ينهدر، نحرق بيتك، نحرق محلك. قلت لهم البي زود يرجع. قلت لهم على هذا حكيكم، رقم سيارتكم كذا كذا كذا، لونها هيجي، نوعها هيجي، راح اجيبكم بالقانون واريد اشوف شلون تهددون. سديت التليفون. دقت علي ارقام، مش يعني ايش قد انا انشر ما دق هالقد علي ارقام. عمي احنا متوهمين بيك، انت شو اسمه، انت مو الشخص اللي جايين عليه، اه احنا متنازلين عن شنو، احنا نجيك نحول، احنا نعتذر منك. قلت له لا حد لا يجي ولا حد لا يوصل، فدير بالكم تخابركم بنيه لراسين تجيب الاول والتالي وتحول صور وتجيب صور وتودي ناس وتحط ناس وتعطي اسرارك كليتهن. دير بالك، تراكو عالم، مع احتراماتي للشيوخ الزينه. احنا ليش نقول ذولا شيوخ 2003 سووا لنا بلوه؟ ترى ذولا مو شيوخ يا زين عيني. فاللي يكمل وياك بهيجي حاله رسم قوم طرده، طلعه من المحل، والبي زود خل يجي، وكلها موثقة عندي، رقم سيارتك عندي، التليفون اللي دقيت وهددت عندي، من جيتني للمحل عندي، واعلى ما بخيلك اركب. وعندي حلقة لخ طبولي بغير صيغة قبل فتره، فما صدقت، عبالي غيرهم، هم ذولا نفسهم طبولي بغير صيغه. الله يبعد عنكم الشر والله يشفيكم شر بني ادم.